Hi guys، اليوم راح اسوي كبة حلب اللي هي كبة رز بس كوبين. استخدموا رز بسمتي احسن من هذا. كوبين، نحتاج 2.5 كوب مي. راح اضيف وياه بطاطا وحدة، فلفل احمر، كركم وكاري ضفت، نشا وملح. نقعت الرز مدة نص ساعة. راح اسوي اللحم للحشوة، اللحم اكيد. What are you doing? بصل أثرمه ناعم، أخلي ملح، بابريكا، فلفل أحمر، بهارات السبعة، كاري حار، كمون، هيل. ويا اللحم ما خليت زيت لأن هو بيه دهون. الحشوة جاهزة وخلصت، كلوها وراح أخلي وحدة اللخ أسوي. هاي ثاني حشوة نفس الطريقة. ورا ما نقعت الرز راح أغسله وأخلي بيه كركم وكاري، ملح، نشا، فلفل أبيض ناعم، شوية هيل همين خليت، كرفس. ورا ما يستوي اللحم، هذا الرز استوى، راح أحلجه كلش ناعم. إذا الرز مالكم معجن عجنوه شوية ويا نشا، ضفت نشا وعجنته وسميد ناعم. لما تسوون كبة دهنوا ايدكم بزيت مو بمي، لا تضيفون مي لما تعجنون لأن هو كله متروس مي. العجينة راح تتماسك بنشا. هاي استوت كل زين، من جوا مستوية ومن برا مقرمشة. العجينة راح تتماسك بسميد ناعم. إذا هي كلش لينة ضيفوا لها سميد ونشا وعجنوها. That's it، bye. بدلت الطاوة على مود أقلي بيها لأن الطاوة صغيرة ما تفيد.